تعالوا معي نحضر أطيب سلطة فتوش. فيكن تستخدموا الخضرة اللي انتو بتحبوها. عندي حبتين من الخيار بقطعهم تقطيع خشن. الفتوش لازم يكون خشن مو ناعم. وعندي بندورة كرزية مقطعة نصين. الفجل كتير طيب معه. ملفوف أحمر، فيكن تستخدموا الخس بس أنا فضلت الملفوف الأحمر. عندي البقلة كمان كتير طيبة، ما منقطعها بس منفرطها. جرزة بقدونس صغيرة كمان تقطيع خشن، والنعناع نفس الشي منقطفه تقطيع. لل dressing عندي ملح، سماق، نعناع يابس، ليمون، وزيت ودبس رمان، ومنحركهم. الأفضل نعمله لوحده. عندي سنتين توم ناعمين مهروسين، بحركهم مع الخضرة كتير منيح، بتعطي للفتوش طعمة رهيبة. بعدين منضيف ال dressing هون، شوفوا الألوان. منقدمهم بطبق. شوفوا الخضرة والألوان. حبيت ضيف عليهم جبنة عربية شلل، بتضيف طعمة رهيبة وشكل كتير حلو. وهيك بيكون طبق اليوم خلص. إذا عجبكم الفيديو لا تنسونا بدعمكم، like واشتراك. صحتين وهنا.